يا sinon جا كبر ولا راجل، الله يبارك خالتي يمينة. يبارك فيك يا وليدي الدهماني، هاو يكبر مع الوقت. هاو عاقل الله يبارك، خاطيه المشاكل. وليدي سينوجا عاقل مسكين، الوحيد اللي زاد متربي في ولادي هو السينوجا. ماما شكون بوخنونة هذا؟ واش قلت واش قلت؟ بوخنونة. سينوجا سكر فمك، déjà لا جيت لدارنا لا جيت لدارنا، روح لداركم. اخا هذاك العيب يزعق في الضياف من الدار، احشم وعمك كبير عليك احشم. اعطيني انت ناكل الكاطو، اعطيني الكاطو، لا هذا الضياف خير مني. اي خلاص اخرج دوك نعطيك الكاطو، اخرج. ما ندي كاطو دوك، ندي كاطو دوك، هاتي. لا راك دير في الطوايش وتقلق في امك يعني. لا وحنا اللي قلنا السينوجا عاقل وكبير ولا راجل، وانت دير في الطوايش. وانت واش دخلك فين ندير المشاكل ولا ما نديرش؟ روح عز خاطك في داركم، لا جاي لدارنا déjà. اخرج هيا اخرج. اخا ما ديرش عليها وليدي الدهماني، ما ديرش عليه، هاك تعرف الولاد الصغار ما يعرفوش يهضروا مساكن. خالتي يمين هذه مش هضرتها صغار، هذه هضرتها كبار. بهدلتني يا سينوجا الله لا تربحك.